أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر 2020. معنا النهاردة مجموعة من العربيات، من عربية هيونداي فيرنا وكيا سبورتاج وكمان نيسان قشقاي وتويوتا كرولا وكمان بعض العربيات. ولكن قبل ما نتكلم على كل الامور الخاصه بالعربيات اللي معانا النهارده، لو حضرتك اول مره بتشوفنا على القناه يا ريت تشترك في القناه وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناه. يلا بينا على بركه الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصه بالعربيات اللي معانا النهارده، وكمان اسعار هذه العربيات، وكمان طرق التواصل مع اصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية هيونداي فيرنا موديل العربية 2017. العربية أعلى فئة، العربية فيها زجاج ملون مظبوط على الرخصة. العربية فابريكا من الإكسدام للإكسدام. العربية بحالة الزيرو. العربية فيها عداد شرعي 40,000 كيلو فقط. العربية بالكتالوج وكمان الأكياس المصنع من الداخل. العربية مرور الأميرية. العربية فيها رخصة لمدة سنة. العربية تاني مالك من الزيرو. العربية جميع الصيانات منتظمة في التوكيل بالفواتير مختومة من غبور. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هيونداي فيرنا موديل العربية 2017. سعر العربية 145,000 جنيه. سعر العربية 145,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 645 28 587. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 645 28 587. العربية رقم 2 اللي معانا النهاردة هي عربية تويوتا كرولا موديل العربية 2006. العربية مانيوال. العربية رشة بره سقف وواخد ورنيش. العربية دواخل فابريكا. العربية فيها رخصة لمدة سنة ونص. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية تويوتا كرولا موديل العربية 2006. سعر العربية 125,000 جنيه. سعر العربية 125,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 190 76 942. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 190 76 942. العربية رقم 3 اللي معانا النهاردة هي عربية نيسان قشقاي موديل العربية 2012. العربية فابريكا بالكامل بحالة نادرة جدا. العربية مواصفات خليجي. العربية أعلى فئة. العربية فيها عداد شرعي 52,000 كيلو فقط. العربية بحالة فوق الممتازة. العربية فيها جميع الكماليات. العربية أوتوماتيك. العربية سبورت درايف. العربية بانوراما، بصمة، زجاج فاميه مظبوط على الرخصة. العربية فيها تكييف تاتش. العربية فيها بخاخات فوانيس. العربية فيها أنوار زينون وحساسات خلفية وحساسات مطر وإضاءة ليلية. العربية أوتوماتيك. العربية فيها 2 إرباك وكمان فيها فرامل ABS. العربية فيها طارة مالتي وكمان فيها جنوط والاستبن الاحتياطي جديد لم يستعمل. العربية جميع الصيانات بالتوكيل ولسه عامل صيانة من 2000 كيلو. الرخصة سارية لمدة عام كامل و3 شهور. العربية شهادة المخالفات موجودة معايا. اللون أبيض ميتاليك مرفق مع السيارة. فقط عدد غيار جديد، زيت غيار جديد من الإمارات أول يد. العربية أول يد والمعاينة بالمعادي، الاتصال فقط للجديد. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية نيسان قشقاي موديل العربية 2012. سعر العربية 245,000 جنيه. سعر العربية 245,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 77 0 117. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 77 0 117. العربية رقم 4 اللي معانا النهاردة هي عربية كيا سبورتاج موديل العربية 2012. العربية فابريكا بالكامل. العربية أعلى فئة هايلاين. العربية بدون فتحة سقف. العربية فيها مرايات ضم كهرباء. العربية أوتوماتيك. العربية فيها سنسور بارك وحساسات ركن. العربية فيها كمبيوتر أعطال. جميع الصيانات في التوكيل. العربية فيها جنوط سبور مقاس 17. العربية فيها كاوتش تيوبلس جديد
العربية فيها طارة مالتي، العربية فيها فرش جلد، العربية فيها جهاز منع السرقة، العربية فيها مرايات كهرباء، السيارة ماشية أو العربية ماشية 90,000 كيلو، العربية رشة باب يمين ورفرف فقط، العربية فابريكا بالكامل من الداخل وأيضا من الخارج. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية كيا سبورتاج موديل العربية 2012 خليج. سعر العربية 260,000 جنيه، سعر العربية 260,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 602 90 117. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 602 90 117. موضوعنا النهارده خلص، استنونا في مواضيع جديده واخبار جديده على قناتكم على اليوتيوب قناه عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك وكمان تفعل زر الجرس وتشترك في القناه عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.